السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. قال الله تعالى: والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. اللحوم والبقوليات والبيض ومنتجات الحليب غنية بالبروتينات، لذلك تأكد بأن تتضمن وجبتك على هذه الأغذية خلال شهر رمضان المبارك، إذ أن البروتينات ضرورية لتجديد خلايا الجسم وتمنح الشعور بالشبع، وبالتالي تخفف من الرغبة في تناول كميات كبيرة من الحلويات. لقد أحل الله لنا أكل اللحوم لفوائدها علينا، وطبعا يكون أفضل إن كانت الذبيحة قد أكلت أكلا طيبا مما تنبت الأرض، خالية من الهرمونات ومواد أخرى ضارة. وقال تعالى: وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. ومن المفضل تناول الإفطار على مرحلتين، والمستحسن البدء بتناول التمر وشرب الماء وبعدها تناول الشوربة. فمن سنن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه كان يعجل فطره ويعجل صلاة المغرب، حيث كان يقدمها على إكمال طعام فطره، وفي ذلك حكمة بالغة. فدخول كمية بسيطة من الطعام للمعدة ثم الاستراحة عن الطعام لفترة دون إدخال طعام آخر عليها يعد منبها بسيطا للمعدة والأمعاء، وفي نفس الوقت يزيل الشعور بالنهم والشراهة. وإليك وصفة اللبن بالفواكه المغذية واللذيذة. المكونات: كوب ونصف لبن، كوب من العنب الأخضر، كوب خليط من أنواع التوت الطازج أو المجمد، موزة مقسمة إلى شرائح، ملعقة كبيرة عسل اختياري. طريقة التحضير: ضعي جميع المكونات في الخلاط واخلطيهم جيدا، زينيه بالتوت واستمتعي أنت وأسرتك. شكرا لمتابعتكم، من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. رمضان مبارك للجميع.